سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نشانالي بيتساب كميت خانو كل سلام እግዚአብሔር مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون ببزلهم و سلامكم بزحترف في بللي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخم نايلو ما عنتي فيديونا زخون كعني تحربز حجزي واقع نايجزا مسرحي حيزلكم مزينيهم بايزوي سمينتو بتعم أنيسو بتعم مالتيونا أبز حلف فيديو السخي لساري لكم نيرة أنا ندام مستزني كنتاتس كيو السخي لنيرة فابريكا مسرح أو كي بالمنام لنيرة جن بجلوات سمينتو بتعم كارني سنيو بمقارنة بتعم دستنياية سلازي كنقرأكم إياه وقابرت كاب بعد شو منتس كاب عسر شجميرو كأوقعني نيحوز أروين كنقرأكم إياه مالتيوس كعبيرو في السلامة تخطاتلو نشان عليه حدش تزهمكم سابسكرايب نبرا زهمكم كعا لايك شر نابوركم عبرتاتوني دك عبيدو واي معري لايك شر نتقور لي كابلبي إنا مسكنكو إياه إنا مجمريا ناي تندينوي كعبرت واقعنا خنجمر مالتيو أنا دك عبيت واي معري عاوز حز كذي نايحوز أر نجار نشتي تحساسه وقينيو سمين تجزاير مسكن سمين تبدأ يحسرنيونا حوز أنا أرجن نشتين وسيخونيو مكنياتهم زو سخو مكنيات حدا يا أو حاجة بزحوز أير كبي تونا نجارو خليك عون عقفات كوين زنيو ناينافت أنا جار كم معلتنا معك بتعمي زو سخونت مكنياتهم عاوز حز وقينو وزنيو هاجراو قلولاوي مثلني نافت بتعمي خبر ساتم دمو يوسخ لبولك عنا زرزرو كنقرأكم إياه بمجمرة جن تندينو نقدم مالتيو ببعل شو منتا تندينو إنا خنجمر كرتا بعل شو منتا تندينو نايتور كبرت نايوش تعدي حس كلنا نوعي زوالكم نايوش تعدي يلي أنا فتزطيو أبوتا نايوش تعدي أي حزم بتعم صفوف سرح يسرح ناي وجي ناي تندينو زي نايتور كبتشايز حز مالتينا بعل شو منتا نحنتي بشو منتا ميتن سوسان يكشيت بعيل زلة بعد شو منت برت بشو منت ميتين سوسان نحنت فرا مالتيو كاو بعد عسرتيو وبعد عسرت خعني شحن سلسة ميتين سالسان بايزوي واقابرت له بتعب أنجين هو ترجعني بزلة وين هون يامني عسرتني عشر عشرك الناش غيرني هو مالتيو إنه بعد عسرت شحن سلسة ميتين سالسان كاو بعد عسرت خلتيو بعد عسرت خلته نحنت فرا نيتور كبرت مالتيو شحن شومنت ميتين سبعا يكر ترجع بيتوي بعد عسر تخلته شحن شومنت ميتين سبعا كاو بعد عسر تربعتيو بعد عسر تربعته بذ حساب سلازدك مكنياتهم صارت نخت سروديو بيم نخت جاروديو فولد نخت هوزوديو عسر تربعته بذ حساب يزالونا بعد عسر تربعته حزين اليوم لا كل تشحن شعتين كده نيرة لو ما أنت بتعلم قنجع رجع كل تشحيش وما أنت ميت بايزوي لو ما عندي يكاتيت عسر سلسة ويكعة فبراير عسرة يعني لو ما أنت واقع بتشامبر من الوقت صباح ندحر صباح كيف فرالي خال نايس مين تواجمبر زيناي براتون كان بيانس نحرسه من زاكل تم تسال على جايز أنحيو زروجن يكاتيت عسر سلسة ويكعة فبراير عسرة مالتيو الناب على عسر تربعة كل تشحن شو ما أنت ميتين كوني مجرش أوزري النريو بعد عسر شدشتيو بعد عسر شدشة كابجي بلاستري بلعد سرح جزاوتي يوم مستقمو يكان عبيت هوتيلات مالتيو بعد عسر شدشتة برت نحنت فرا ناي تركي مالتيو بسلسة شحن 400 زيا شحن سلسة نيرة 100 قرشي ليونت نيتا مالتينا 100 قرش وسيحنيا سلسة شحن 400 ناي تركي بعد عسر شبرت نايش تعدي قديش هتأيق لي طول حوات اليوم ما قالي بيتحطي لكم يا أكمين تصحفوا مالتيو كاو واقع شبو نكيلو كل 100 سالسان قنجين هزيو نيوسخن كاو عني استاف 295 نكيلو زي بعد شدش تعوزريو كاب بعد شدش تعوزري بالعلنا كاو تحتي يلن كاو بالعدقين استاف فقط سرحن تلاليهم بعد شو من تعوزري برات جازيهم بعدهم كتسرحوا ونبر يلن مالتيو كاو عني مسمار نقوي زي ولو زناي أوام مواقري كلتا 235 زيان اشتوس حاجة هراني هنا كم زي مثل نايبرت ناكي خاو حزن نريو واقع حز أيو حزا بتعمي قاري من أنا ونات بتعم مالتيو
قرمي ورحي خوني بحمسان سلسن حمسان كلتن حمسان حد كم سو بايزوي باسم سينوتراك باسم أي سينوتراك لكم واقع إنترنت والو قرات الناس يتقارز عنها حزيز عباي نيمج رش عباي سينوتراك عسرت شدشتن هتسهب عيا إنك كمان أبقى أنقانسي عسرت شدشتن حركينا تحسب عز تقارزت تخينا بتعب ليونة إني هو واقع أنسي لنايل كومسي ناق الناشي تخيلو حزي حادثة سوساشح تيلكم تامكنها كندي متر كيب تحزيكم كطيق لكم باسم سينوتراك إنترنت والو مبزحتن عسرت حمشتها ستر وعتا ينتنزلنا ثاني مجرش عبايجن عسرت شدشنة 7 متر كيوبيا نحنت متر كيوب كندي شيء اللو كندي كتحزيكم كتزاري لكم نحوز أبز حزيك زي 55 شحيو إنه ياو ناكل تشحني 3 شحوات غير إنه زجاج نيكون كافت زناورة زرقن كم دينه مالتي مستحاجة مخان مستنافت أو مسهم أنجيو كاو واجات أزارنا هالرئي واجات أزار 55 شحزلكم بزعباي عسرت شدشنة 7 متر كيوب تحز ماكينايا كالسة كنت يدخليهم تعزعبيت نسايا كاو تحتي عسرت 15 4 نحر تحسكوا هذا مو 5 شحكولهم يخلنا الناس اللي لكم إنترنت ولو أكالي بوتاس بدن بتزاري لكم هاو نيت أزار واقعيو أزار مالت جهيا زيدك زيور خلت أزار بمملئي كونكريت ماشاتا هد مملئ مالت ينسو بتعمي يوسي خزلو نحنت مكينة نساون زعباي سينوتراك 10 شدشنة دقي 7 تحز نحنت متر كيب بخلتش حنشو منتن عاوز حالفة خلتش حمشتن نيرو حاز 300 قرش وسيحو كلتش حنشو منتن نيو مالتنا سلازي بعسرت شدشتا بازيحهم نخاوق عني ناي سرحتني نيو ناي شوفير نيو ناي نافت عني تدماميرو سوسان حرن شحن شومنتا ميتن زروتا شومنتا ميتي كتقلنا سلكم يا بس سوسان حرن شحلكم حازي ومالتيو نا كالي سوك على سوسان حمشتن قال زلكا زروزراقين بسوسان حرن بسوسان كلتن غيركم حزوو واقع أزر كاو نفتي وانا قدنا نقر كلنا ناي سمينتو بتعمل دس الواقع إنه سمينتو أبز حزك زي نحن تخنتال شحن 400 50 زي أكتم عدوايو تيس كاب حزكون بزي نجاركم مكتم عدوايو كعدا زازلو أحسن ديش راديو مقالديو نايب على الواقع كله أيو زي أجنا كتم عدوايا بفلي سمينتو كاب معتنا معت بتعمل زي قاير يكاتي تعسر سلسة إزخوون زلو إنني لو ما أنت بدي نيكز عم مسرحي زيات مسليرة كيرزا لكم نجرت هلي أو كومنت صحافي لي سكعبي دي تزامن استخطات لكمني كابلبي إننا مسكنكو إيه سلازي نعيقون لايك ناقوركم براتاتوني لايك دار تقول لي بايزوي يوتيوب علو كشكركر اللي خلينا لايك شير قبرو لقعبيت وين تعميس فتوكم زهركم من زابير أملاخ نعدنان نهزبنان سلام فقري متحسسها بحدنات يوردلنا تعميس فتيكم باي باي.